بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، فضل بقاعا على أخرى وبلدانا على بلدان، فشرف المدينة مأرز الإيمان ومهوى الأفئدة في كل الأزمان بهجرة المصطفى سيد ولد عدنان. أخرج منها ماءها ومرعاها والحب والأب والريحان والزرع والنخيل صنوان وغير صنوان، يسقى بماء واحد والطعم ألوان. ثم زاد المدينة تشريفا وتعظيما، فحوت خير الأبدان وأطهر جثمان، على ساكنها الصلاة والسلام الأتمان الأكملان. اللهم صل على. وشرف القدس زهرة المدائن في الأكوان، بارك فيها فجاجا ووديان. ثم زاد في البركة إلى ما حولها في القرآن، جعل أقصاها قبلة المسلمين لما طاف بالبيت مشرك وعريان. لا يضاهيه سوى الحرمين فضلا وإيمان، أرض الرباط وخير الرباط عسقلان. فرج الله همها وغمها، أطعم جائعها وسقى كل ظامئ منهم عطشان. ثم زاد القدس تشريفا وتعظيما بمسرى نبيه ومعراجه إلى الجنان. فيا رب بارك بالمدينة والقدس كما باركت مكة أمنا وأمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده الملك العزيز الديان، دان له كل حي والنجم والشجر يسجدان، وخضع له كل شيء والشمس والقمر بحسبان. رفع السماء بغير عمد ووضع الميزان. أمر بالعفة وحث على البر والإحسان، وجعل الزواج آية لذوي العقول الحسان. فقال: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله إلى الإنس والجان، المتمم لكل الشرائع والأديان، المؤيد بالوحي والناطق بأفصح وأصدق لسان، المحفوظ من بين يديه ومن خلفه بملائكة الرحمن، الحاني على كل مسكين فقد الحنان، والبلسم لكل يتيم إذا غاب الوالدان. كم عفا وكم صفح وكم قابل السيئة بالإحسان، صمته فكر ونطقه ذكر، وإذا نامت العين فالقلب يقظان. يرى من خلفه كما يرى من أمامه من غير حدقة أو أجفان. نهى عن التبتل وذم كل خامل كسلان، وحث على الزواج ففيه عفة الأبدان وشطر الإيمان. فقال: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فهو أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وأرشدنا أن نتخير الصالحة من النساء، ففي صلاحها سعادة الدنيا وضمان الجنان. صلوا عليه وسلموا، فالصلاة عليه حصن وأمان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين بإحسان. أما بعد، أيها الجمع الكريم، رجالا وولدان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آل القدام الكرام، يا من سكنت في أرضكم السكينة والإيمان، وفاح من ترابكم عطر النبوة والقرآن، من القدس أتينا نحمل في القلب حبا وعرفان، وفي أيدينا طلبا نبتغي فيه رضا الرحمن. جئنا من القدس نلتمس يد الأميرة الرزينة والدرة الحصينة، العفاف الرزان، البكر الحصان، طبيبة طيبة الدكتورة شيماء أخت عبد الرحمن، وكريمة الطبيب الفاضل الدكتور أحمد العسال القدمي، لمن ارتضيناه دينا وخلقا لتكون سكنا ومودة
وأنسا ومحبة لحبة العين حبيبي يا حج. وريحانة الفؤاد، مهجة قلبي وقرة عيني، لا بل قلبي الذي يمشي، أحمد الطبيب المقدسي ابن إياد عيسى شعبان أبو سارة غيث. وهو والله قد هام قلبه بالأقصى ولبى نداء الأذان، وهو السمح لا جمح ولا رمح، إلف ألوف، طيب المعشر، يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، حلو المحيا، جميل المحيا. نطلبها لولدي ولربما قد بالغت، ولكني والله ما بلغت، ولولا أن يقال أطلت لزدت وأفضت. أقول أسأل الله أن يرزقهما في زواجهما سكينة المدينة وثبات القدس، وأن يربط قلبيهما رباطا برباط كرباط الأقصى، إن ذلك وما ذلك بعزيز على الواحد الحي المنان. أقول هذا السؤال ونرجو منكم الرضا والقبول وطيب الجواب، ولكم منا عظيم الشكر والامتنان، ودمتم سالمين. الله يكرمك.